يعطيكم العافية. معكم حاتم من QAcart. بالفيديو الماضي تعلمنا كيف نضيف الاليمنتس باستخدام البيج اوبجكت. بس في شغلة صغيرة، لو نرجع على التست كيس تاعت الهوم بيج شفنا انه في elements هون اللي هي اول ويب element اللي هي اسمها الستاتس لاب ليبل عفوا. فهاي اللي هي بالموقع تاعنا. التست كيس تاعتنا كانت انه نكبس على الكونتاكتس، وكيف تأكدنا انه احنا رحنا على الكونتاكتس عن طريق هاي الستاتس. فهاي انا بدي اعتبرها انها لساتنا ضمن الهوم بيج، فبدي اعتبرها ضمن الهوم بيج تيست الكونت بيج عفوا. بالكونتاكت بيج اللي هي لما نيجي على الكونتاكت ونكبس على النيو كونتاكت، هاي البيج اللي راح نعتبرها الكونتاكت بيج. فعشان هيك بالكود تاعي لما اجيت على الهوم بيج اللي هي عرفناها وعرفنا الاليمنتس اللي فيها، ضفت ثلاثة elements. اول element اللي هي الكونتاكت ستاتس اللي هي هاي الاليمنت. لما نيجي نكبس على الكونتاكتس هاي الاليمنت ضفتها. وثاني element ضفتها اللي هي لما نكبس على الديلز في الكيورد. فلو اجي على الكود هون ضفت في اشي اسمه ديلز كيورد عن طريق الاكسباث. وثالث element ضفتها اللي هي لما نكبس على التاسكس برضو كمان هاي الكيورد. فهاي كمان ضفتها بالهوم بيج، وهذول اعتبرتهم كلياتهم ضمن الهوم بيج elements. بشكل عام تعلمنا كيف احنا نضيف الاليمنتس باستخدام البيج اوبجكت. هلا في شغلة مهمة لازم نسويها، خليني اسكر كل شيء. اللي هو في اشي اسمه، خليني اسيف، في اشي اسمه البيج فاكتوري. هلا احنا عرفنا elements هون بالكونتاكت بيج وبالهوم بيج وباللوج ان بيج، احنا عرفناهم. بس كيف بدنا نخلي السيلينيوم يعتبرهم هذول elements؟ لازم نسوي اشي اسمه البيج فاكتوري. فهلا احنا عرفنا الدرايفر تاعنا لو نيجي هون على بالبيز بالتست بيز، احنا حكينا عرفنا الدرايفر تاعنا بهاي الكلاس. ولو نرجع على التست كيسز القديمة اللي احنا كنا كاتبينها، كنا لازم دايما نعمل extends للتست بيز بحيث انه الدرايفر تاعنا يتعرف بهاي البيج. فبدنا نسوي نفس الاشي. بدنا نيجي على الكونتاكت بيج، بدنا نعمل extends test base. فلو نيجي نحط الماوس هون، هاي كلياتها شفناها وشرحناها بالفيديوهات الماضية. بنعمل import، فبيعطينا ايرور عند الكونتاكت اللي هو لازم احنا نعمل import للكونستراكتور. فبحكي لنا انه ضيف الكونستراكتور. بالفيديوهات الماضية احنا تركناها انه نعملها للسوبر، بس هلا بالبيج اوبجكت لازم احنا نربط هذا الدرايفر الموجود بالتست بيز بهذول الاليمنت بحيث انه احنا نعملهم initialization ونستخدمهم. ففي اشي اسمه page factory. لما يجي نعمل زي هيك page factory P بالكابيتال والF بالكابيتال، ولما يجي نكبس دوت راح يطلع لنا options اللي هي init elements او اعمل initialize لهاي الاليمنتس. ففي option اللي هو بنعرف فيه الويب درايفر تاعنا والاوبجكت بيجز. فاحنا بنختار هاي، تاخذ تو باراميترز. اول باراميتر اللي هو الدرايفر اللي هو احنا عرفناه بالتست بيز، وثاني اشي احنا بدنا نعرف كل هذول الاليمنتس الموجودين بهاي الكلاس. فبهاي الحالة بدل ما نحط element ونكررها اكثر من مرة، بنحط اشي اسمه this بالجافا. هاي معناها انه كل الاليمنتس الموجودة بهاي الكلاس. فبدل ما نكرر هاي الخطوة البيج فاكتوري init element لهاي ولهاي الاليمنت ولهاي الاليمنت للكومباني وللسيف، نستخدم احنا السيف this عفوا وبنحطها بالكونستراكتور. فبهاي الحالة احنا بنضمن انه كل هاي الاليمنتس تاعت هاي البيج انشأناها زي ما بنحكي بالانت. فهاي الخطوة عملناها بالكونتاكت بيج، فبدنا نسويها كمان نفس الاشي بالهوم بيج. فحكينا بنحط extends test base
نعمل import للتست بيز ونحط الكونستراكتور ونشطب هاي الكومنت ونشطب السوبر. كده بنحط البيج factory dot init elements. أول إشي الدرايفر، ثاني إشي this، وآخر خطوة باللوج ان بيج برضه كمان بنعمل extends test base، وهاي كمان import، ونضيف الكونستراكتور، ونحط البيج factory dot init elements للدرايفر والدس. فهاي ثاني خطوة احنا بنسويها حتى نعرف البيج اوبجكت وننشئ هاي الاليمنتس اللي احنا عرفناها بالفيديو الماضي ببساطة شديدة. فهذا الفيديو تاع اليوم، ويعطيكم ألف عافية.